السلام عليكم طلاب. قبل بداية الفيديو لا تنسون تخلوا لايك للفيديو وتشتركون بالقناة حتى توصلكم آخر أخبار وزارة التربية العراقية على هاي القناة حصرا، فضروري تشتركون بالقناة وتخلون لايك لهذا الفيديو حتى توصلكم آخر أخبار وزارة التربية العراقية. اليوم عندنا الخبر يقول بث مباشر هسه، يعني بعد ساعتين من الآن، بعد ساعتين من الآن بث مباشر. الوزير التربية وكالة السيد أحمد الأسدي صباحا بخصوص الدخول الشامل والتقليص وموعد الامتحانات. هذا راح ينطرحن عفوا بالمؤتمر مال اليوم بعد ساعتين من الان. وطبعا احنا راح ننشر لكم الاخبار اول باول، راح ننشر لكم كل خبر ممكن يصير بهذا اللقاء، بهذا المؤتمر. فانتم لا تنسون تخلون لايك الفيديو وتشتركون بالقناة حتى توصلكم الاخبار. واهم شيء عندكم قناتنا مال تليجرام، راح نخلي لكم رابط مالتها بال bio، وراح نخلي الرابط مالتها باول تعليق ايضا. دخلوا واشتركوا عليها حتى توصلكم اخر اخبار وزارة التربية العراقية، وتحياتي لكم طلاب.